عليكم حبايبي، شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله بخير. اليوم راح اسوي المرقة مال الدجاج. طبعا هاي هنا دا احمس باللحمة والثوم. هنا عندي الطماطة، هنا عندي البتيتة، هنا دا اضيف شوية طماطة شوية تصير بيها نكهة، يعني مع اللحمة والثوم بنات تصير كلش طيبة. اكو منهم ما يخلون، بس انا اخلي شوية طماطة حتى تصير بيها نكهة. هنا عندي اضيف البتيتة، راح ارجع لكم. عندي التمن، تمن. هنا عندي هنا طبعا دا اضيف المعجون. حبيبات قلبي، اكمل لكم وارجع. اضيف المعجون والمي وارجع لكم حبايبي. وهاي حبيباتي هسه طبعا دا تفور وعوزها شوية حبايب قلبي، وهذا التمن هم استوى حبيباتي، ومع السلامة.